سؤال اليوم، إذا عرفتوا إنه اليوم آخر يوم لكم بالحياة، شو أول شي بتعملوه؟ بصرف ال10 دولار يلي إلي سنة بصمت فيهم. بقتل اللي خنقوني. بندم على حياتي لأن أما ما كانت حماتي. بدعي لحور عيني. بصلي. كل يوم بعيش كأنه آخر يوم. بدفن تليفوني. ولا شي، بنبسط. بتزوج ستة، سبعة، ثمانية. أربعة. لا، سبعة. أربعة. ما بيأثر. حروح صلي. بنتحر. بتجوز سيدرا. بروح على ال zip line. بحس بقتل حدا. دور سيارة، بنزل على البحر، بحط شي music وبيقعد بصفن بالدنيا وبصفن بكل شيء قديم صار لي. صراحة حياتي أصلا عم عيشها كأنه آخر يوم حياتي. يا ريت اليوم آخر يوم الحياة. بتزوج ثمانية. بروح بلعب football. بروح بحضر يلي بكرشي عليه. بعمل كل شيء مني عمله. بودع أهلي. بسلم على اللي بحبهم بدعم. هلا ما بيهمني شو بدي أعمل، بس المهم يكون قبل توزيع العلامات. بتجوز. روح لعندك. بنام، أحلى شيء. بودع رفقاتي، حتى جوزي بودعه، حبيبي بودعه، كل العالم بودع، وبعدين بروح بعمل كل شيء بدي اياه، باكل قتلي عليه. بروح بلعب PlayStation. في وحدة بدي اقتلها. اترك شلة السوق تبعتي. بحجز ticket على السعودية، بروح بشوف رونالدو. بصلي، باكل، توب. بترك الدراسة أصلا هيك هيك حموت. بصلي. باكل. بصلي وبزور رفقاتي. يا الله، بوس ولادي، بقول لهم الله يرضى عليكم يا ولادي، كونوا مناح، كونوا بتحبوا بعض، كونوا قراب من بعض، ما تعذبوا الماما أبدا، وتكون عنكم راضية دائما إن شاء الله. وانتو شو بتعملوا؟